فين؟ ما فهمتش روحي فين. شنو فين اللي عندي؟ ما نقول لك يا ودي، فايق بروحك وين ولا يا هادي؟ رئيس المركز موجود، شدنا وقتها في الليل. شدكم وين؟ شدنا في الليل ونحن الليل وين؟ هاربين. ايش هنا؟ استنى، وين شد؟ شدنا في البلاد غاديك. وقت اللي هبطت هاني لامه ومشيت قلت لها راه باش نقيدوا الصداق، امه كلمت علينا الشرطة وهربنا نحن في لواج نتاع رضا هذا يا جار. بعضهم فوضى عملها انت. والله العظيم يحصل فينا رئيس المركز، يسألك كيفاه زعما وقف. يا اخي شبيهم عليك عوان الامن انت البوليسيه؟ ما يتحرش فيها ماما عليا. عندك مشكلة معاهم؟ تحرش فيها ماما عليا. وقتها رئيس المركز حسن كونجي وشاد في بلاصته عبد الله. ولا عبد الله رئيس المركز، كل كلمة برئيس المركز. قدام القانون. وزيد الساعة على بعد ما ضربتها، نهار ضربتها اسهل في نفزة وش عملت بعد ما ضربتها منها؟ زعما رميت روحي قدام كرهبة منها. الله الله الله، إيه. إيه. لازم يجيب قال عرس بيه. طلقك. لا، نحكي انا حكاية شيخ ما نزيد ما نعاودهاش. شيخ مرأة. يا ودي انا مراة، انت حاول مرأة. تفهم في مخك. مرأة. مراة. اه. طلعني بيه انسان مكد. اه، هكا هو ما سايب عليك مني. اما شيخ ما نحبش نقولها، شيخ وكهو. مش في الشيخ وراسك. شيخ انت، انا ما نحبش كبرها قدام العباد. تكبرها. ما كبرهاش. تكبرها. انا متربي عليك، متربي عليك. اه متربي، شو التربية. واضح ولا؟ شو التربية. شوف الخنار يا سي علي، امها قلت لك متصدره بحذايا. اي انا. متصدره بحذايا، اقسم بالله بحذايا، وجاية بتربي غلطت بحذايا. فيك، غلطت فيك، خسيبتك عبد يا اخي انت. والله طلعت العظيم مش عبد. بحذايا، جاتني 10 نتاع الليل قالت لي هيا نروحوا والله. والله اقسم بالله الرموم بتاعي تحسب لي فيه بالتليفون، والله بالتليفون. كلمت خالتي شريفة. شكون اللي شريفه؟ من فيذا. شكون اللي خالتي شريفه هذه تو؟ امرأة تداوي. مرأة تداوي شنو؟ باش راجلي. مرأة تداوي راجل في الموضوع هذا؟ اي. كيفاش؟ والله كيف نحكي لك؟ كيفاش؟ والله. كلمتها قلت لها راهو هكا وهكا. اي، حكيت معاه. المفروض تهزوا لطبيب، هزيتوا لشريف. خالتي شريفة، والله كيف نحكي لك؟ شريفة عفيفة. جبت غنية. هاي اكرام. شريف هذه دي تجمد المال يا شريف، هذه مش تجمد المال. وين بلاصتها شريفة؟ باش نخرج من تونس ما عادش نرجع نهائيا ولا عاد نرجع لها. لا مش انا، لا اشتر الشعب التونسي يمشي لشريفة. عليك لا وعليك، انا ما حبيتش نتكلم تو، انا ريتني سكت انا ولا؟ علاش مش تكلم؟ انا سكت. لا تكلم. لا ما نتكلمش. لا ما يسالش تكلم، كان عندك لا حاجة ما نتكلمش. تكلمها. يا هادي قادر باش تصرف عليها المرأة ولا؟ هذه حكاية سي علاء عرقت راهو، انا تو فين؟ ما فهمتش روحي فين. شنو فين اللي عندي ما نقول لك؟ سي علاء، يا سي علاء. نعم. سكر لي برنامج هكا هو. انا باش نولي نفعل الشر. لا عربي مزيان نكويه وحقي يا ريتو ناخذه، حتى مش ناخذ مراة مرة اخرى نعطيها طريحه قبل ما ناخوها. والله العظيم لا كيدهم عظيم في النساء. ووو ووو.